من نعم الله سبحانه وتعالى التي أزيد فضلا وأعظم منا وأكبر طولا وأروع نضارة وبهاء هي نعمة الرسول صلى الله عليه وسلم. ليس من الممكن أن نقدر مكانته الرفيعة ومنزلته العالية، فإنه أحق أن يثنى عليه ويذكر له بعد ذكر الله والثناء عليه والحمد له. فاستمعوا لأنشودة عربية في مديح النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقدمها الأخوان حسن المجادري وحسن الأمرفوري ليتفضلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل وهدي المصطفى يهديك نورا الله الله تنال الشمس منه والبدورا الله الله وهدي المصطفى يهديك نورا الله الله تنال الشمس منه والبدورا الله الله ولم يكن الهدى لولا زهورا ولم يكن الهدى لولا زهورا ولم يكن الهدى لولا زهورا وكل الكون أنار بنور طه قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل وصدر المصطفى عرش استواء الله الله بعلم الله عم به احتواء الله الله وصدر المصطفى عرش استواء الله الله بعلم الله عم به احتواء الله الله ولا ينطق نبينا عن هواه ولا ينطق نبينا عن هواه ولا ينطق نبينا عن هواه بوحي الله ينطق بالكلام قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي
وأحسن منك لم تر قط عين الله الله وأجمل منك لم تلد النساء الله الله خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب تبارك ربنا فيما يشاء قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل. ما شاء الله، بارك الله في صوتهما وعلمهما وأعطانا وإياهما بحكم النبي الكريم صلى الله عليه